هاي المشكلة ما صادفتك هسه، بالمستقبل راح تصادفك. شنو هي المشكلة؟ المشكلة اجيت جاي اضب الزنجيل عندي راخي ويطخ بالسيباية بالكفر هذا يطخ، فجيت دا اضبه من الميزانية، ضبيته على اخر شي، هذا البغي اخر شي ضبيته ما دا ينضب، الزنجيل دا يبقى راخي. هنا أنا شنو المشكلة صارت؟ المشكلة انه الزنجيل تمدد، هي حلقات بيه هو، فبمرور الزمن يتمدد. هسه شو سوى يعني؟ عندي خيارين، يا اما ابدل الزنجيل يا اما اقص له حلقة على مود اقدر اضب الميزانية مالته. انا ما راح اقص حلقة من عنده، راح ابدل الزنجيل. الزنجيل هذا منتهي. هالشكل تنفتح من اذا عندك قارصة يكون احسن. هذا صخرة طلع هاي تسحب بعدين هاي. شوف خوان قبل لا اشيله باعوا زنجير راخي الميزانية هاي اضربها للاخير، هاي اذا اضربها بعد راح تنقطع، هنا نبيها ليطة تنقطع، فهسه راح اشيل الزنجير هذا. منتهي، هذا صار لي موسمين عليه، على مود ارجع الميزانية شوية واخلي الزنجير الجديد. هاي اخذت الميزانية واحدة، هاي الثانية هنا هي سبان 10، بس سبان 10 ما عندي. هذا الزنجير جبته من الشركة مال باجاج سعره 17,000، بس يعني يختلف عن التجاري. خليه ادور على الحلقة مالته، هاي الحلقة. هيك تنفتح وركب الزنجير، بعدين نضب الميزانية. هاي لازم ينفتح التاير أو مدقع التاير لازم ينفتح. هذا التاير شوف اللي صارت في الميزانية، هذا الفرق شوفوا وين كان. بعدين يجي القفل مالته، القفل مالته شوف يقعدونه هيك صفر، بعدين بعد دفعة بس عندي هواي مساحة بعد.
وبسوي الميزانية. لازم هاي الصفحة تضبها وضب هاي الصفحة على مود شنو؟ على مود الميزانية تجي عدلة، ما يجي التاير عوج. شوف هسه نشوف الزنجير. ايه هسه الزنجير باعه، هذا كل الزين، كل الزين هذا بالنسبة للتاير. شوفوا اديته منه، وان شاء الله الفيديو الجاي راح اغير الديسك هذا مال عنبار، البريك الامامي